ال clear mattes، الالوان الطافيه، من اكثر الالوان حاليا مطلوبه بالاسواق. موديل الفنجان، هاي الغرفة ضمن أعمال الدرجة الأولى وضمن الأصباغ ال clear matte الطافي اللي تكون خالية من اللمعة. طبعا هاي الغرفة أول شيء خالية من النقوش، بعيدا عن النقوش اللي تكون غير طبيعية. ثاني شيء غيرنا لكم بالتصميم، لغينا المجرات، سويناها أبواب اللي تكون مساحة خزن واسعة. طبعا هاي الغرفة نفس ما قلت لكم ضمن أعمال الدرجة الأولى، جميع ملحقات الغرفة تكون 5 ملم صاج طبيعي، أما الداخل يكون 4 ملم صاج طبيعي. دينق الكنتور تكون زان 7 سنتيم، تاج الكنتور يكون زان، لف الأبواب والمجرات تكون زان. سعر هاي الغرفة 3,650,000 مع الشد والتوصيل مجاني، خدمة التوصيل والشد مجاني إلى جميع محافظات العراق. ال quality ومتانة قوة موديل الفنجان، القوة والمتانة تكون بهالشكل وبهالقوة وبهالمتانة هاي، هذه القوة ومتانة موديل الفنجان. الداخل مالتها يكون مصبوغ لزيادة جمالية، الأرضية تكون block board صاج بهالقوة وبهالمتانة، الظهر يكون شرشوبة وطارات تلبيس. طبعا قوة ومتانة موديل الفنجان بالعافية على اللي يكون من نصيبه، ننصح بها جميع زبائننا. قياسات الكنتور، طول الكنتور يكون 3 امتار و60 سنتيم، ارتفاعها 2.72 متر، النزال يكون 60 سنتيم. نحكي على التفاصيل والتقاطيع الداخلية، الابواب اللي تكون من جهة اليمين تكون رف عدد واحد معبوري، هاي الابواب اللي تكون من جهة اليمين. مع ملحق. اما الابواب اللي تكون بالوسط تكون ملحق مع طبعا الجمالية بالابواب اللي تكون بالوسط، القاصه الداخلية نزاكه وجمال اختلفت عن جميع التصاميم. القاصه الداخلية هاي تكون هديه مع الغرفة مع رفوف عدد 2 من جهة اليسار. طبعا جميع الابواب مغلفه بزان كذلك مصبوغه للجماليه لزيادة قوة ومتانة الغرفة. اما بالنسبة للابواب اللي تكون من جهة اليسار تكون ملحق مع رفع عدد واحد مع بوري. طبعا التقاطيع الداخلية مثل ما معودكم دائما قابله للتغيير، نقدر نتحكم بالتقاطيع الداخلية حسب رغبة وطلب الزبون. بالنسبة للزاويه تكون 1.20 متر، ارتفاعها 2.72 متر، نزال يكون 60 سنتيم، يعني الكنتور والزاويه في خانه وضلع 4 امتار و70 سنتيم. التقاطيع الداخلية مالت الزاوية تكون ملحق مع بوري عدد واحد. نقدر نضيف رف بالزاوية، نقدر نضيف بوري اضافي، كذلك التقاطيع الداخلية قابله للتغيير. اما بالنسبة لباقي الملحقات تكون بهالنزاكه وبهالجماليه هاي. بالنسبة للشربايه، هاي الشربايه طبعا الدوشمه تكون خياطة يدوية، عمل يدوي. بالنسبة هاي النقوش الجاي تلاحظوها تكون زان خشب تحفير بهالشكل وبهالجمال. طول الشربايه يكون 3 امتار، المنام يكون 100، يعني من الكومد للكومد الاخر يكون 3 امتار، المنام 180 في مترتين. ما دام التخت 180 لازم يكون ال cushion قطعتين، عدد الارجل يكون 8. بالنسبة للكومدي اللي يكون من جهة اليسار يكون مجر تحفير مع باب. طبعا جميع المجرات نفس ما قلت لكم قبل القضمات 4.5 سنتيم، كذلك يكون الوجه مالتها 5 ملم صاج طبيعي. اما بالنسبة للكومدي اللي يكون من جهة اليسار كذلك يكون مجر تحفير مع باب بالاسفل. اما بالنسبة للراس الناصي يكون بهالشكل وهم الجمالية، طبعا هذا كله يكون خشب زان تحفير. اما بالنسبة لميز المراية، ميز المراية يكون مسطح عدل بهالشكل هذا، يكون باب جهة اليمين مع رف داخلي. مع باب من جهة اليسار، كذلك رف داخلي مع 4 جرارات في الوسط، كل المجرات تكون حفرة بالخشب لسهولة الاستخدام. أما بالنسبة للكومود الجزامة، الكومود الجزامة يكون أبواب عدد 2 هالشكل هذا، نقدر نضيف رف، نقدر نضيف رفين، هاي قابلة للتغيير، مع مجر مع الكومود الجزامة موديل الفنجان. هاي الغرفة متوفرة حاليا داخل صالة العرض، سعرها 3,650,000 مع الشد والتوصيل مجاني. نأكد خدمة التوصيل والشد مجاني إلى جميع محافظات العراق. نأكد عنواننا حلة شارع أبو قاسم، مجاور مكة الإبراهيمي طبيب الأسنان. أرقامنا 0772 4689805 0781 845 40. تحياتي.